السلام عليكم ورحمة الله عليكم جميعا. النهاردة هنتكلم عن التايتل في ادوبي رش. احنا هنفتحه من سيكونس واد، وبعد كده هنختار تايتل. ايوه بالظبط، هيظهر قدامنا كده على الجنب اليمين تايتل ونيو تمبلت والاديت ستايل اند اديت. اوكي، تقدر تختار من اي تمبلت فيهم انت حابب يكون موجود على الفيديو بتاعك، من اي واحدة فيهم. انا هختار ايه؟ ثواني، هختار دي. ثواني. حلوة قوي. تقدر تتحكم في في الشريط بتاع الكتابة، بس انك تدوس عليه كليك يمين وتشت بقى دراج بقى، يمين صغير او طويل. احنا خلينا على قد الفيديو ده بس، مقطع ده. اهم حاجة قبل ما تعمل اي حاجة تعمل سيلكت وتروح دايس على الكيبورد باك سبيس، وبعد كده تكتب الكلام اللي انت حابب يظهر قدامك. انا هكتب ادوبي راش توتوريالز. ايوه تمام كده. عندنا في الجنب اليمين هتلاقي بقى التحكم في السايز والمسافات بين الحروف والالوان. كل ده على الجنب تقدر تتحكم فيه زي ما انت عاوز وزي ما انت حابب. بس اهم حاجة قبل ما تعمل اي حاجة لازم تعمل سيلكت على الكلمة اللي انت عاوز تتحرك فيها، او ال- الحاجة اللي انت بتتحكم فيها، زي كده بالظبط. تمام قوي. هنعمل سيلكت لكله، وهنغير حجم الخط عشان يبقى واضح قدامنا. تمام. ايوه حلو قوي. احنا نخليه يعني مقروء معانا. تمام. ممكن تغير بقى الخط والاوتلاين اللي حوالين الخط، مش اللي حوالين الشيب. هنعمله احمر عشان يظهر في الاسود. ده الاوباسيتي. ايوه. انا دلوقتي نتحكم في الشيب. احنا عاوزين بقى يظهر ال- المربع او المستطيل اللي خافينه، او مش عاوزين يظهر. خليه opacity بتاعه خفيف او عالي، براحتك طبعا. تمام قوي. عايزين نضيف واحد تاني او تايتل تاني برضو من نفس المكان، ونعمل تايتل هيظهر معانا في الخط اللي فوق. انت تقدر تحطه تكمل بيه على الخط نفسه، او ممكن تحطه في الخط اللي فوق عشان يظهروا فوق بعض.
لغاية ظهر الاتنين مع بعضها زي ما هيبان كده قدامك. احنا حاطين نص ال- التايتل ده يظهر مع التايتل اللي تحت، فحاطينه في النص. ايوه، نعمل زي ما اللي حصل مع ال- التايتل الاولاني نفسه، هو هنعمل سيلكت وهنعمل ديليت من باك سبيس من الكيبورد. بس في حاجة تانية ممكن نقدر نعملها، ان احنا نغير الفونتات، والفونتات اللي متخزنة عندك على على الكمبيوتر اللي بيقراها الادوبي. لو بتستخدمها في فوتوشوب او في اي مكان هتظهر معاك برضو على ادوبي رش. بس اهم حاجة تعمل سيلكت للكلمة عشان تظهر معاك. تقدر تغير فيها سيلكت. هنروح بقى ايه للفونتس، زي ما انت شايف كمية فونتات كبيرة. نختار اللي احنا عاوزينه او اللي هيكون كويس انه يظهر في الفيديو. تمام كده. برضو الحجم نتحكم فيه. تقدر تعمل اللي انت عاوزه، يعني اختار اللي انت عاوزه. حابب تعمل اي حاجة اللي انت عاوزه هيكون متاح بالنسبة لك، لان البرنامج سهل وبسيط جدا، جميل جدا في المونتاج. تقدر تعمل فيه اللي انت عاوزه ببساطة، وهي المساحة بتاعته مش هتبقى عالية في التخزين. دلوقتي احنا وصلنا لنهاية الفيديو. لو كانت فيديوهاتي عجبتكم ومفيدة واستمتعتوا بيها، اتمنى انكم تعملوا لها سبسكرايب لايك وشير علشان توصل لاكبر عدد من المشاهدين.